السلام عليكم، شلونكم شباب؟ اخوكم دنيتكم، وياكم يوسف فلوجرز. راح ننزل game مستودع ونشوف نطلع ال game الاول او لا. ويلا نبدي بالمقطع. وقبل ما نبدي بالمقطع لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة مع مشتركين. ويلا نبلش، يلا يلا نطلع نفوز نفوز. خلينا نسوي الحين mute، نسوي mute. PUBG Mobile. اوه نبلش. ما ماشي. First point for the red team. هيا. Team match. Let's go. اوبا اوبا. Clear. Cover me. بلش نبوصل. Target down. بابا ليه؟ Reloading. Cover me. اوف، لا غدروني. يلا. Kill. Clear. Reloading. خرب. لا يا شباب، انا قلت لكم يمكن ما نفوز، يعني لا تشوفون، يعني ترى انا مو قد اللعب. اوه اوه ثاني. Reloading. Dead. Expired. اوبا لا. Cover me. Reloading. The red team is in the lead. Clear. كفو. Cover me. Nice shot. Reloading. Clear. Cover me. كمان يوسف هل اوبا هذا هكر. شلون كنت بس قولي شلون قتلني؟ Nice shot. Target down. Reloading. هم واحد بعدين احنا نصير 100 بس ما يفوزون. لا والله بس نقدر نوصل 100 غدرة. انا اقدر يفوز. Cover me. Be careful. You're losing the game. The blue team doesn't have a lot of time left. يا جماعة قلت لكم انا مو قوي بالمستودع، يمكن حتى ال game مو يعني. Reloading. يلا ال game منا ان شاء الله، ما نعرف ايه او لا، ما نعرف. Half the match is over, and the red team is in the lead. Reloading! Cover me! لا Blue team كفو. victory. قلت لكم ال game منا لنا. هذا أنا. وهنا وصلنا لنهاية هذا المقطع. إذا عجبكم دوسوا like واشتركوا بالقناة حتى يوصلكم كل جديد ونشره، و bye.